بروموسيون، فيهم ثلاثة ديال الليمون، فيهم هذا اللي طويل وهذا الاخر. كانوا ب 149، دابا ب 85. هاد الكسرونات حتى هما بروموسيون، كانوا ب 125 درهم، دابا ب 29 درهم. وهاد المجموعة هادي فيها 5، كانت ب 269، دابا ب 129. هانتي هما الكسرونات تقال زوينين، 125 ودابا ب 49. هادو حتى هما زوينين ديال لي صوص ولا الزيتون، ولا هادو ب 30 درهم. فيهم اللي فيها 4 ديال البياسات، وفيهم اللي فيها 3. هادو بلاطوات ديال العود، هاد الصغار كيديروا 39 درهم. هادو كانوا ب 55، والمويان ب 49 درهم، وكانوا كيديروا 59 درهم. والكبار كيديروا 59 درهم، وكانوا كيديروا 75 درهم. زوينين. وأثمنة مناسبة. هادو حتى هما زوينين بزاف. هاد الكيسان هادو كانوا ب 25 درهم، دابا ولاو ب 19 درهم. زوينين، وفيهم بزاف ديال الالوان، كاين الكري، كاين الموف، كاين الكورونا، المارون. الزليفات ديالهم كانوا ب 42 درهم، دابا ولاو ب 29 درهم. زوينين حتى هادو بزاف، هما كاع اللوينات اللي فيهم. كانوا ب 25، دابا ب 19 درهم. وهاد الزليفات كانوا ب 42، دابا ب 29 درهم. زوينين. هادو كانوا ب 19 درهم، دابا ولاو ب 9 دراهم. هادو الملابس الرياضية حتى هما فيهم تخفيضات.
مثلا هاد السراول هادو ب60 درهم كانوا ب119 درهم. هاهما فيهم 3 ديال الالوان، فيهم هاد الكري وفيهم هاد البلو مارين وفيهم هاد الكري فونسي، كلهم كانوا ب119 درهم دابا ولاو ب60 درهم. وهاد السوربيتات هادو حتى هما، وكاين حتى هادو كانوا ب119 درهم دابا ب45 درهم. هاهما هادو كانوا ب249 درهم دابا ولاو ب150. هادو حتى هما كانوا ب279 دابا ب200 درهم. هادو كانوا ب219 درهم دابا 160 درهم. هادي دو بياس بسروالها، ها هو سروالها هنا. هادو حتى هما هادو ب140 درهم وكانوا ب179 درهم. هادو ب89 درهم وكانوا ب129 درهم. هادو حتى هما، هادي حتى هي دو بياس ب85 درهم وكانت ب129. هادو كلهم بسراولهم. هادي حتى هي ب99 درهم وكانت ب129. ها هو اللون الاخر ديالها، ها هو البخي الاول اللي كان، ها هو باش ولا. هادو حتى هما كلشي بروموسيون. مثلا هاد البانطوفات ديال الدراري الصغار هادي ب30 درهم وكانت ب69 درهم، وهادي ب20 درهم كانت ب49. يعني تخفيضات مهمة. هادي ب20 درهم كانت ب49 وهادي ب20 درهم وكانت ب69 درهم. وحتى في البانطوفات ديال الكبار ها هما ب20 درهم كانوا ب69 درهم. كلشي كان ب69 درهم دابا ب20 درهم. وحتى السبرديلات، هاد السبرديلات مثلا هادي ب80 درهم كانت ب49 درهم، وهادي ب119 درهم كانت ب59. هادو ديال الدراري الصغار ب50 درهم وكانوا ب119 درهم. هادو كاملين. وحتى هادو ديال البنيوتات هادو ب30 درهم وكانوا ب69 درهم. هادو حتى هما كلشي فيه البروموسيون. هادي كانت ب159 درهم ودابا ب50 درهم. هاد الكحلة هادي هادي ب100 درهم وكانت ب109 درهم. وهادو السبيبطات ديال الشتا حتى هما الثمن ديالهم مناسب جدا، كانوا غاليين دابا طاحوا.
مثلا هاد الصباط هذا دابا ب100 درهم كان ب209. هاد الشكل كله ب100 درهم وكان ب209 دراهم. وهادو اللي دايرين بحال لي باط ديال الدراري الصغار ب50 درهم وكانوا ب199 درهم. حتى هما زوينين. وهادو السبرديلات ديال الرجال كبار، هادو 119 درهم وكانوا ب179. هادو حتى هما زوينين، 99 درهم وكانوا ب179. هاد البنطفات هادو بروموسيون بزاف طايحين. هادو مثلا هادو كانوا ب69 درهم ولا ب20 درهم هادو. وهادو ب30 درهم كانوا ب59 درهم. هادو ب20 كانوا ب59. وهادو دابا ب30 وكانوا ب79. وهادو اللي دايرين بحال لي بوط هادو ب40 درهم وكانوا ب99 درهم. هادو حتى هما كانوا ب69 درهم. هادو البنطوفات ديال الدراري الصغار 30 درهم كانوا ب99 درهم. هما هادو فيهم 3 اللوينات، الغوز والموف والكرونا، زوينين وسخاون.